نكمل ورشة التفاحة قبل ما تقولها اسقيني يا سلسلة عايزاها تكون جاية من بعيد. فمثلا هتكون التفاحة دي جاية من هناك هنا، بس هيكون حجمها مثلا صغير قوي. مثلا هنبدأ ان احنا نصغر الحجم جدا، وفي نفس الوقت هتبقى مثلا كده، وهتمشي في النقطة دي. كنترول النقطة دي سببها الرقم ده. تمام، ما ينفعش تمشي متزلجة كده، لو خدنا قواعد الانيميشن هنعرف انه ما ينفعش ابدا. لازم تيجي كده مثلا، وبعدين تنزل بالشكل ده، تنزل كده، وبعدين تطلع تاني كنترول زي، تطلع كده، وبعدين تيجي كده، وبعدين لا كنترول زي، خليها تمام. وهنا تبدأ تكبر تاني، أو الحجم بتاعنا اللي هو ده تبدأ تظبط. مثلا نخلي الجزئية دي ترجع زي ما كانت كده، بس وهي تطير فوق كده نعمل لها الجزئية زي ما هي، وتيجي أول ما تنزل لازم تضغط كنترول زي، لازم تضغط كده، وبعدين هترجع تاني كده تمام، تطلع لفوق الناحية التانية، وبعدين تنزل. هو ده قاعدة من قواعد الانيميشن اللي هي squeeze and square، اللي هو ان هو لازم تضغط وبعدين تطلع تتكلم. نشوف. طيب الأول وهي بعيد كده ممكن أخليها بتنادي على سلسلة من وهي على بعض. طيب ده ازاي؟ زي ما تعودنا أو اتعلمنا المرة اللي فاتت، إني هسجل هنا وأخليها تنادي تقول سلسلة سلسلة. audio recording. سلسلة يا سلسلة، بس كده هقوله ستوب. طيب كده الدنيا باظت. انا محتاجة صوت يبقى صغير جدا عشان ياخد معايا المساحة دي بس. سلسلة يا سلسلة، بس كده، ونبدأ نشوف احنا عملنا ايه. سلسلة يا سلسلة. طيب ده اللي انا عايزاه بالظبط. هبدأ اشوفه هنا، هقوله سلسلة نفس الاسم ده، بس هخليه 0 كأنها الصوت اللي قبلها. 0 سيف. تمام. سلسلة يا سلسلة، اسقيني يا سلسلة. طيب نبدأ نشوف الصوت ده. لو أنا عايزاه مثلا يبدأ شوية من هنا، وابدأ أحط له. طيب هنا الليب سينكينج زي ما تعودنا سلسلة. طيب هنا هشوف السين مثلا هتكون أقرب ليها حرف السين، هيبقى كده تبع الدبليو. تمام، هقوله خليه هو ده سلسلة. طيب اللام هيبقى بعديها هو ده. طيب لسه. طيب ده
تكنيك، ثلث، ثلث لا بس ثلث لا الايه هتبقى هي دي، يا هتبقى حرف الياء، ثم هنخليه مثلا لا هيبقى هو ده يا سين سا نشوف كده هنا هبدأ لازم يبقى فيه انيميشن خفيف، مثلا هيبقى فيه الجزئية بتاعة العظام دي، هبدأ أشوف العظمة بتاعتي مثلا ولتكن دي لما تنضغط لتحت هتنزل كده مثلا، وهنا هتكون مثلا وهو بيطير كده أكيد هتبقى مثلا لفوق، ودي عاملة كده ودي كده، وأول ما تنزل تحت مثلا هترجع تاني بالشكل ده، وبعدين ترجع. نشوف الأنيميشن بتاعنا كده، الأنيميشن بتاعي جاهز. لو بتتابعنا على اليوتيوب واستفدت من الدروس اللي فاتت أو الدرس ده، ياريت تتأكد إنك عامل لايك وسبسكرايب علشان يصلك كل جديد بنقدمه، وتأكد إنك مفعل الجرس.